الله الرحمن الرحيم ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون قل سيروا في الأرض فانظر كيف كان عاقبة الذين من قبل كان أكثرهم مشركين. بك يا الله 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 بمحمد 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 عليه الصلاة بفاطمة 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 سلام الله عليها بفاطمة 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 سلام الله عليها بعلي بن موسى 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 عليه السلام بالحسن بن علي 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 بالحجة القائم بالحجة القائم بالحجة القائم بالحجة القائم بالحجة القائم عليه السلام. يا عفو يا غفور يا صبور يا شكور يا رؤوف يا عطوف يا مسعود يا ودود يا صبوح يا قدوس. سبحانك لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. يا من في السماء عظمته يا من في الأرض آياته يا من في كل شيء دلائله يا من في البحار عجائبه يا من في الجبال حظائنه يا من يبدأ الخلق ثم يعيده يا من إليه يرجع الأمر كله يا من أزهر في كل شيء لطفه يا من أحسن كل شيء خلقه يا من تصرف في الخلائق قدرته. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. السلام عليك يا ابن علي المرتضى السلام عليك يا ابن فاطمة الزهراء السلام عليك يا ابن خديجة الكبرى السلام عليك يا سار الله وابن ساره والوتر الموتور أشهد أنك قد أقمت الصلاة وأتيت الزكاة وأمرت بالمعروف ونهيت عن المنكر وأطعت الله ورسوله حتى أتاك اليقين. ولعن الله أمة قتلتك ولعن الله أمة ظلمتك ولعن الله أمة سمعت بذلك فرضيت به. آدم سترګو د ملاسو د مخو د عقلو د مخلي د زبان ټولې ګناهانې متماف کړي یا الله. خدایا ته رزق د رزق او سات واچول کړي یا الله. خدایا ته کریمی منی مهربان شي یا الله. خدایا ته رحیمی منی رحم کرم وکړي یا الله. خدایا د مولین دعا د امام علیه السلام زور باندې تعجیل وکړي یا الله. الهی مدغوان انصارنا وگردانك یا الله. خدایا تعظیم یا الله مخدر خارج ذلیل رسوای یا الله. تم باندې خپل طرف نه رحم وکړي یا الله.